السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكل متابعي قناة SCOFPT على اليوتيوب. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحاول نشرح لكم لا ستركتور دو لونتربريز. غنحاول نشوفوا كاع لي ستركتور دو لونتربريز تقريبا اللي كاينين، ونحاولوا نشرحوا إن شاء الله كل وحدة بالشيمة ديالها إن شاء الله. أول حاجة بدنا نعرفوا لا ناتور دو لا ستركتور دو لونتربريز. La structure, la structure décrit la façon dont les tâches sont réparties, la manière dont le pouvoir est exercé, les relations entre les divers éléments du système. Coordination. Une structure est représentée par un organigramme, c'est un schéma ou un graphique représentant le processus réel de l'exercice du pouvoir, la répartition des tâches, les liens formels entre les différents services. ملي كنهضروا على لا ستركتور يعني بحال الهيكله ديال واحد الشركه، ديال واحد المقاوله، يعني هي اللي كتبين لينا كيفاش كاين البوفوار في هاد لونتربريز، شكون هو لو ديريكتور جينيرال، شكون هو لو ريسبونسابل سيرفيس اشا، شكون هو لو ريسبونسابل دو سيرفيس مثلا فونت اكسيتيرا. هي واحد يعني ان اورغانيغرام، ان شيما اللي كتوضح لو بروسيسيس ريال دو ليكزيرسيس دو بوفوار ولا ريبارتيسيون دي طاش. باين يعني باين ما فيهش حاجه. كيفاش شنو هما لي فاكتور ولا لي ديتيرمينون دي شوا دو لا، شنو هما الحوايج اللي من خلالهم كنديروا لو شوا ديال واحد لا ستركتور. اول حاجه عندنا لا تاي دو لونتربريز. Généralement, l'évolution de l'organisation passe par une structure personnalisée pour évaluer vers une structure fonctionnelle centralisée, ensuite avec la diversification du produit en adoptant une structure divisionnelle. Et pour retrouver une certaine flexibilité, on peut adopter une structure matricielle. يعني لا طاي ديال واحد لونتربريز كتأثر على لو شوا ديال لا ستركتور. واش عندنا اون غروند انتربريز، شنو هي لا ستركتور اللي غتكون ادابتي على حساب الحجم ديال واحد الشركه. عندنا ان ستركتور عندنا ان انتربريز ملتي ناسيونال دوليه، عندها بزاف ديال الفروع، راه خصنا نديرو شنو خصنا نديرو ماتريسيال ولا خصنا نديرو ديفيزيونيل، يعني شاك بيي عنده ستركتور خاصه به على حساب كل فرع. هذا غير اكزومبل. شنو الفاكتور الثاني هو لا تكنولوجي. Il y a une relation entre la nature de la production de l'entreprise et sa structure de la production et l'unité à la production de masse, à la production, à la chaîne doivent correspondre à des structures différentes en effet. À chaque niveau de complexité technique correspond une structure distincte. يعني على حسب لا تكنولوجي دو لونتربريز اللي كتستعمل، يعني لا تكنولوجي كتأثر على لا ستركتور دو لونتربريز، يعني من خلال لا برودكسيون لا شين يعني واضح. l'environnement البيئة. L'environnement facilite aux difficultés des prévisions, nombre de concurrents, technologies fixes ou changeantes, marché stable, turbulent, administration efficace ou non. Influence fortement les types d'organisation adoptés par l'entreprise. يعني l'environnement المحيط، البيئة ديال المقاولة ديال l'entreprise كتأثر على لو شوا ديال واحد لا ستركتور، يعني على حساب لا كونكورونس، على حساب مارشي، على حساب يعني على حساب البيئة بصفة عامة، على حساب l'environnement. كناخدو l'environnement بعين الاعتبار باش نديرو واحد لا ستركتور. خلاص القول. انفورماسيون دي ريجيون. لانفورماسيون يعني درجة التعلم ولا لو نيفو اللي عند هذوك البيرسونيل اللي كاينين في هاد l'entreprise. Dans les pays en voie de développement, la structure adoptée par l'entreprise est généralement très influencée par la formation des dirigeants, leur degré d'ouverture sur le monde environnant et leur capacité de prévision et d'organisation. يعني انفورماسيون دي ريجيون يعني كيما قلت لو نيفو سكولير، يعني ديك لي ديبلوم اللي عندهم، لو سافوار فير، لو سافوار اتر اللي عندهم كتانفلونسي لو شوا دو لا
ستركتور. ما غاديش نلقاو واحد دي ريجيون اللي كيفهم في كلشي، كيفهم في لافونت، كيفهم في الماركتينغ، كيفهم، راه امبوسيبل نلقاو شي بيرسون كيفهم في كلشي، حيت هنايا كتأثر لا ستركتور دو لونتربريز. دابا غنشوفو لي ديفيرون ستركتور، تقريبا كاينين 4. عندنا اول حاجه، اول ستركتور لا ستركتور هيرارشيك. هاد لا ستركتور هيرارشيك لي repose sur 3 éléments اللي هي l'unité de commandement، وحدة التحكم. chaque élément du système ou du système relève d'un tâche, seul chef lequel relève aussi d'un seul supérieur et ainsi de suite. يعني وحدة التحكم تراتبية، عندنا المدير العام تابع الريسبونسابل، الريسبونسابل تابع ثاني سو ريسبونسابل، وهي غادية. La délégation de l'autorité ou la تفويض السلطة c'est la transmission de l'autorité par un supérieur hiérarchique à un subordonné. اللي تنقولوا مثلا المدير العام كيفوض النائب ديالو باش يدير مجموعة ديال الأشياء. مثلا le principe de la responsabilité يعني فيه المسؤولية، c'est l'obligation pour un subordonné d'accomplir les qui lui sont assignés et d'expliquer les résultats non satisfaisants obtenus. يعني تحمل المسؤولية. كل سبوردوني ولا كل ريسبونسابل كيتحمل المسؤولية ديالو في هذاك لي طاش اللي كيدير، سواء كانت النتائج إيجابية ولا سلبية. هذه هي لا ستركتور هيرارشيك اللي كيكون باينة وسامبل، يعني أي أونتربريز تقدر ديرها. ديريكسيون يعني الشيمة ديال لا ستركتور هي هذه هيرارشيك. كتكون عندنا اون ديريكسيون جينيرال يعني المدير العام، ديريكسيون ادمينستراتيف، ديريكسيون تكنيك، ديريكسيون كوميرسيال. والديريكسيون تكنيك عندنا ديريكتور دوزين، لي ديريكتور دي زيتود. باغ اكزومبل هذه شيمة ديال واحد لونتربريز هيرارشيك. دابا نشوفو لا ستركتور فونكسيونيل. شنو هي لو برينسيپ ديالها؟ l'absence de l'unité de commandement، هذه هي بوحدة التحكم. chaque responsable peut intervenir dans le domaine de sa compétence auprès d'éléments dépendants d'autres sous-systèmes. هنا هذه العكس ديال الهيرارشي، يعني هنا كل مسؤول chaque responsable كيتدخل شي حاجة اللي داخله في الدومين ديال الكومبيتونس ديالو، شي حاجه اللي ما كيفهمش فيها ما يقدرش يتدخل فيها، ما عندوش الحق يتدخل فيها، يتدخل في هذاك الشيء اللي كيفهم فيه. سيتو il faut qu'intervenir le responsable se limiter au domaine de compétence de sa compétence. كيف ما قلت يعني كيتدخل في هذاك الشيء اللي كيفهم فيه، اللي كومبيتون فيه. شي حاجه اخرى ما كيفهمش فيها ما يتدخلش فيها. La délégation du pouvoir et de l'autorité à des responsables fonctionnaires attribue à un responsable le pouvoir de commander une fonction. Le responsable peut intervenir dans le cadre de sa compétence lorsque des problèmes sont posés. هنا مثلا واحد الفونكسيون وحده اخرى فيها شي مشكل يقدر يتدخل فيها، ولكن يتدخل فيها من خلال هذوك لي كومبيتونس اللي عنده. Les domaines d'intervention être bien définis et ne doivent pas mettre en cause le sous-système. واضح؟ يعني domaine de compétence يعني كل ريسبونسابل كيف ما قلت كيتحمل ولا كيهتم بهذاك الشيء اللي كيفهم فيه، كيتدخل في هذاك الشيء اللي كيفهم فيه هو. هذه هي لورغانيغرام ديالها. باغ اكزومبل عندنا شاف داتوريي، سبيسياليست انتروتيان، سبيسياليست ميثود، سبيسياليست كاليتي. صافي. مثلا هنايا شي حاجه كتخص الكاليتي، هذا هو اللي عنده الحق يتدخل فيها، ماشي هذا السبيسياليست ديال لونتروتيان يجي يتدخلنا في شي حاجه ديال الكاليتي، راه ممنوع عليه. باين. نشوفوا لا ستركتور ستاف اند لاين اللي هي بحال فيها واحد الخليط تقريبا ديال الفونكسيونيل وديال الهيرارشي. لونيتي فيها لونيتي دو كوموندمون، وحده التحكم. لو بوفوار ابارتيان ا دي شاف هيرارشيك كي سون اون لاين ligne hiérarchique et qui dispose d'une autorité générale.
ce sont les opérationnels. Les responsables online doivent tenir compte des suggestions et des recommandations des responsables en staff et les transformer en ordre. يعني كيف نقولوا لي ريسبونسابل اللي سميتهم اونلاين ولا لاين هما كيعطيونا مجموعه ديال الاقتراحات ومجموعه ديال النصائح حيت كيكونوا دي زيكسبير. ما يمكنش لينا نجيب واحد الريسبونسابل نرجعو في هاد اللاين كتسمى لاين، ما يمكنش لينا، خاص يكون ان اكسبير عنده واحد الغراند اكسبيريونس هو اللي كنديروه تما اللي كيتسمى ليطا ماجور القياده العليا ولا. ومن خلال هاد لي ريسبونسابل اونلاين هما قلنا كيعطيو دي سيجيسيون دي ريكومونداسيون ياك tenir compte des suggestions et des recommandations des responsables en staff. وي راني قلبتها انايا عفوا قلت هاد داكشي اللي قلتو على اللايف كينطابق على ستاف والعكس. يعني هادوك لي ستاف هما اللي كيكونوا دي زيكسبير وكيكونوا دي اللي عندهم اون غراند اكسبيريونس، هما اللي كيعطيونا دي ريكومونداسيون دي سيجيسيون دي كونساي اللي كيعطيوهم لي ريسبونسابل اونلاين. وهاد اونلاين هما اللي كيحولوا هذوك النصائح وهذوك التعليمات ولا هذوك لي ريكومونداسيون كيحولوهم اون اوردر. باين. La spécialisation. La spécialisation est le fait de responsables qui conseillent mais qui ne décident pas. Ils observent et sont en staff d'état-major, ce sont les fonctionnaires. L'état-major doit se confiner dans son rôle de conseiller et éviter de donner des ordres directs. On a la spécialisation. يعني هاد لا سبيسياليزاسيون كما قلت كونسايون كيعطي نصائح ولكن ما كيقررش. نو ديسيد با il observe et son staff ils sont au staff l'état-major ce sont les fonctionnels. L'état-major doit se confiner dans son rôle de conseiller et éviter de donner des ordres. يعني كيف قلت خاصو ييفيتي كيعطي غير لي كونساي وكيتجنب انه يصدر اوامر. صافي هادشي اللي كاين. هذه هي لا سميتو ديالها لورغانيغرام ولا الشيما ديريكسيون جينيرال كتكون عندها علاقه ديريكتومون بليطا ماجور. هادو هما لي ستاف وهادو لاين. يعني هذا قلت كيعطيك واحد النصائح دي سيجيسيون دي ريكومونداسيون وهادو كيحولوها لي زوردر. باين. غنشوفو structure matricielle. La structure matricielle repose sur des unités fonctionnelles qui disposent du matériel, du personnel et qui sont au service des unités divisionnelles. Des unités divisionnelles qui s'intéressent à la réalisation d'une tâche déterminée, produit, activé, projet en faisant appel à l'assistance des unités fonctionnelles. نشرحها لكم هادشي في الشيما. يعني بحال هاد لي ستراكتور كيكونوا في هذوك المقاولات ديال البناء بحال اللي كيديروا دي بروجي مثلا اللي كيديروا البنيه التحتيه طرق القناطر ما غير ذلك. يعني كتكون في واحد ديريكسيون جينيرال. مثلا عندنا هاد لونتربريز مثلا كتشتغل على دو بروجي، عندنا بيلوت دو بروجي هذا كيتحكم في البروجي ديالو وهذا كيتحكم في البروجي ديالو. هذا ما عندوش الحق يدخل يجي لو بروجي ديال هذا وهذا كذلك. هادشي اللي كنهضروا عليه. باينه. نشوف معكم اخر وحده اللي هي structure divisionnelle. Elle repose sur une division donnant lieu à des sous-systèmes correspond soit aux produits fabriqués soit aux catégories de clients aux zones géographiques. يعني هاد ديفيزيونيل مثلا واحد لونتربريز عندها ملتي ناسيونال، تقدر تكون ملتي ناسيونال، تقدر عندها بزاف ديال لي برودوي، كل برودوي كتعطيه اون ستركتور ديالو اكسيتيرا. هنايا هذه هي ديفيزيونيل. عندنا ديريكسيون جينيرال. مثلا هنا عندنا 3 برودوي A برودوي B برودوي C. كل برودوي عنده لا ستركتور ديالو. هذا البرودوي A مثلا كاين في الماروك عنده لا ديريكسيون ديالو تكنيك، عنده لا ديريكسيون اشا ديالو، عنده لا ديريكسيون فونت، عنده لي زيزين ديالو اكسيتيرا. لو برودوي B لا ميم شوز مثلا في لاجيري ولا في تونيزي. برودوي C كذلك. يعني ما فهمتش شي حاجه باينه بحال هذيك. وهادشي اللي طلع في هذا الفيديو. كنتمنى انني نكون وصلت لكم شي حاجه وتكونوا استفدتوا معايا.
كنضرب لكم موعد قادم ان شاء الله مع فيديو جديد وشرح جديد. ما تنساوش تابوناو في لاشين وتتبعوا جديد القناه على الفيسبوك تي اس او اف كي تي، وبارطاجيوها مع لي زامي ديالكم. نتمنى لكم التوفيق. تهلاو في راسكم.